الغد. محمد. شحال اختي؟ قولي لنا le prix، ما عرفتش واش من. صاي ما سميحة قولي quel modèle نعطيك le prix ديالو. رحاب هاد الحانوت تاع مدينة جديدة في وهران، عندنا في رويبه وعندنا في الجرف باب زوار. راكي تصوري في نفس الوقت، قولي الثمن. هادوما شوفوا les filles presque هاد la collection كامل راهي فيها shooting ومصوره sur la page وفيها كامل les prix. شكون انا نوريكم في le travail في les vidéos. كيما هذا يدير 48، هذا le travail تاعو كامل يجي fermé كيما راكم تشوفوا، خياطو باليد. le travail هذا اللي كنتو تشوفوه من القدام كيف كيف راهو من اللور. Oui étoile de mer répondit لكم، قلت لكم البوردو يدير 4 ملايين و 800. كيما هذا les plus simples فيه هاد les plis يجي plissé، هذا يدير 38 وفيه les couleurs. هذايا كيما هادوما les robes caftan simples، هادو كامل راهم en promotion. ال bleu ciel كيف كيف. جيده، le bleu ciel اللي صورته لكم هذا كيف كيف 48، chargé من القدام ومن اللور، كيف كيف صورناه sur la page. هذا شحال راه محمد؟ 800 48. هذا راهو en promo 48 chargé. هذا من la nouvelle collection 48 fait main، كيف كيف toujours مخدوم باليد، كامل مخدومين من اللور. voilà هاوليك. يبارك فيك آية، ميرسي. محمد معليش نوريهم تاع la nouvelle collection. وريهم. Alors كاين deux modèles دخلونا جدد في la nouvelle collection. الا راكم حابين تشوفوهم قولوا لي، parce que مازال ما صورناهمش، مازال البارح برك دخلونا. donc ليا حابة تشوف un style différent، ماشي هكا بالطرز هدايا وكامل، نورو لها ماشي مشكل. ورينا البلوزة جيده، عندنا بلوزة هذه تاع الحوته وعندنا d'autres modèles تحت، دوك شوية نحبط نصورهم لكم. Merci Barbie. Le vert رنوشة، le vert 44. كاين هاد la couleur بزاف شابه، راهي بزاف tendance، عندنا منها حبه واحدة برك وراهي disponible في وهران برك. كاين في باب الزوار dans un autre modèle، ماشي في هاد le modèle. هذا فيه شلقه، le travail تاع الشلقه من القدام ومن اللور كيما راكم تشوفوا، c'est toujours fait main كيما قلت لكم من قبل. اكيد حابين نشوفوا حبيبتي، قولي لي هاد ال vert royal شحال؟ صباح ال vert royal 44، مخدوم من الداخل ومن برا، وكيما قلت لكم c'est toujours fait main. راه ورينا شابين، ورينا مازال كاع ما شافوهمش، قالك شابين ورينا. صح دوك نوري لكم la nouvelle collection. Enfin c'est دوكا راهم disponibles زوج les modèles، هذا ما كان، و des pièces uniques uniques uniques، les designs ديالنا حنايا حبه حبه حبه، يعني راهم vraiment limités، donc ما راهمش déjà متوفرين. اليوم حطيناهم déjà، كاين اللي داو منهم، كاين اللي راهم شايفينهم اليوم في الحانوت. OK نور الاسلام دوك نوري لكم دوك هدى versement كاين، oui رنوشه bien sûr كاين versement، حاجة باينة. واه عقبه نشوفك، ما فهمتش محمد، معليش توري لي ترفد لي هدايا. شوفوا la brillance، شوفوا le travail. ان شاء الله جهازي من عندكم، نموت على سلعتكم ان شاء الله. جاهده ربي ان شاء الله ربي يهنيك ويكمل لك بالخير، vraiment top. Merci سماح سميحة. Oui انا نرفد ولا رفد لي هذا يا برك محمد. هذول الموديلات salut حفصة، دقيقة استاذ محمد نشوف راني حابسه ان شاء الله جاتي. ما شاء الله حوايجكم top وانتي ظريفة الله يبارك. ميرسي يبارك فيك صباح، merci. Versement شحال؟ رنوشه بعتي لي في ال privé نفهمك. Alors شوفوا نبداو ب la collection باش ما نضيعوش بزاف الوقت. شوفوا قبل ما تشوفوا حاجة، هاد la collection كامل. تعمار كامل. باليد، كل شيء مخدوم فيها باليد. Voilà. حتى الحجر، كل شيء كل شيء. حتى ال peinture ديالها باليد. راهم limités les pièces، ما عندناش بزاف. لا لا، ما كانش. حطيتهم في رويبه وهران، رويبه وباب زوار déjà. Oui. رويبه، باب زوار، وهران، راهي disponible في كامل les magasins. زويتنا تاكو دايرينهم في deux côtés. Alors les filles، كيما راكو تشوفوا زويتنا تراهم، دقيقة محمد، دقيقة دقيقة نوري لهم. Alors شوفوا، الزويتنا تراهم في les deux côtés. Le caftan فيه الدخيله وفيه الفوقية هذه، تلبسوا هذه من بعد تلبسوا هذه، تتغلق هكذا. شوفوا الزويتنات وين راهم من les deux côtés، ما يجيش غير في un seul côté كيما مالفين نخدمو. هاد الخضرة حاجة exceptionnelle. Donc كي تغلق ال caftan شوفوا la finition كيفاش تخرج، تبان هنا وهنا وهنا، يعني ماشي حاجة سواقي، vraiment حاجة exceptionnelle. قلب من اللور نشوفوا. وهذا كيما وريت لكم من الداخل كامل راهو مركب حجره بحجره كامل باليد. Live راهو يتقطع. نور الاسلام، عندي راهو normal. عاودي ال gris. دوك نوريكم la nouvelle collection وين نديرو la livraison. هبه، le prix درت لهم les prix déjà. هذا 49. هدايا 49 كيما وريته لكم. شوفوا الزويتنات حتى في الرقبة وراهي مخدومه. واش فيهم les couleurs؟ Rose، beige، vert، bleu ciel و crevette. Oui، شوفوا هدايا يجو كلاش. هدايا les plus chargés على الاخر. La pièce تاعو مغلوقه، ما تجيش كيما بعد يا ميرا. هذا بزاف شباب، ربي يبارك، عجبني بزاف، كامل عجبهم. Non non، ما يجوش ب les tailles، يجو standard ياك. Les couleurs جاوبتكم نور الاسلام. هذا يجي كمان تحتيهم. Deux pièces دخيله. حتى الداخلية crêpe crêpe هي. J'espère vraiment يبان لكم le travail parce que راني شاعله الفلاش. خليل قال لك شابين. فيه من اللور مخدوم. عباك واحد la brillance راهي ما شاء الله. Les couleurs من تحت قول فوق. فوق. Étoile de mer. Non non، الا انت تلبسي la taille صغيرة la ceinture اللي تزيرك. جبد لي les ceintures نشوفهم ولا طلعتهم. شوفوا، غدوه ان شاء الله نحط لكم les couleurs في la page. روعه روعه بزاف، ديما تبهرونا. شكرا، ميرسي. يهبل شتي شباب ما شاء الله. دعوا لي نتزوج ونجي نشري عليكم. والله c'est vraiment magnifique. ان شاء الله اختي ربي يرزقك. قالت لك دايرة تتزوج. طلع لي كامل les ceintures. عجبوك ماما؟ درتو لهم les broches كامل. هادو les ceintures تاع les caftans اللي دخلوا جدد. حاجة جديدة تاعنا، خدمة جديده. J'adore. Alors les filles، كيما قلت لكم la collection راهي، enfin c'est une petite collection parce que راهي très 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 limitée. راهي disponible في وهران والجرف ورويبه. Les commentaires راهم يطلعوا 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 rapidement، مانيش نشوف. C'est bon, j'espère تكونوا شفتوا. ساره راهي هنايا. نشوف les commentaires. فيه les couleurs؟ Oui فيهم les couleurs. ان شاء الله ربي يرزقك حلال طيب. راهم يهضروا على الاخرى. تحياتي لكم ساره، ميرسي ساره. شحال هذا عجبني الباج. شحال الباج؟ 56. الباج 5,700,000. هذاك chargé والخفيف 49. D'accord. Prix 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 prix، قلت لكم ال prix شحال. Les couleurs دوك نصورهم لكم. فيه le vert، oui étoile de mer فيه le vert، فيه le vert d'eau، وكاين ال vert bouteille، vert foncé هكذا royal. كاين اللي كانوا يقولوا لي على البلوزه، je sais pas est-ce que نوريهم les couleurs دوكا تاع la collection ولا نوريهم البلوزه. طلع فوق نوريهم les couleurs. دقيقة دوك نوريكم les couleurs تاع les caftans جدد. معليش ما تفتحهمش. Oui شحال شابه. بالك تقيسها بالستراس تاع الوقت، بالك تقيسها. انا بصيتك. هاد la couleur بزاف، الله يضويها عليك. وقيلا ندي واحد قبل ما يدوهم. شحال؟ ما فهمتش لي شحال la collection. قلت لكم هذا اللي جاي deux pièces هكذا، هذا يدير 49 باش ما نغلطش، واللي جاي chargé هذا يدير 57. Voilà شوفوا ال travail toujours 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 باليد، حجره بحجره. زويتنات كيما فهمتكم كاين هنا من الرقبة يحبطوا، وكاين في الدخيله، وكاين في l'autre côté تاع الفوقانيه. J'espère يخرج لكم net ال live دا ويخرج لكم flou. قولوا لي promotion رنوشه ما تكونش promotion parce que la collection déjà اللي دخلناها مور العيد حتى خلاص. Alors ما تقعدش au point وين حنديروا لها promotion ولا فهمتي، قعدوا des pièces limitées في la collection اللي دخلناها مور العيد. وهادو قلت لكم des pièces uniques، donc هما ماشي même pas بزاف. On va essayer نصوروها غدوه ان شاء الله ونحطوها لكم portée، c'est encore mieux. ال commentaires ماشي يطلعوا لي محمد. شوفوا في ال foncé كيفاش يبان le travail. كتشوفوا la brillance تاع الحجر اختي. بعدينا شوية باه يبان bien. OK هذا قلت لكم بلا ceinture، وريت لكم les ceintures ديالهم بلا ceinture. تغلقوه كيبان حتى يتغلق هدايا. دقيقة برك دوك نوريكم le reste. والله top كيما العادة. J'ai pris un caftan عليكم l'année passée، c'est une merveille. Bon courage. Merci beaucoup سامي سامو، يعطيك الصحة اختي. Merci et merci pour votre fidélité surtout. في ال vert بان بزاف le travail. ورينا من البعيد. OK، حنوريكم من البعيد، وريت لكم déjà. حطوه لي في الارض باش يبان لهم خير. حس ما خلاونيش نسمع في الدار. OK خديجة، حن enregistrer لكم le live. حطوا في الارض. هادو كيما قلت لكم يجوا كلوش. وريني من اللور le prix. قلت لكم قبيل بلي هدايا ال chargé يدير 5 ملايين، 5 ملايين و700 voilà، واللي خفيف شوية يدير 4 ملايين و900. C'est bon، نوريهم les autres couleurs parce que شوفوا طولنا، لازم نكمل نوريكم البلايز لتحت ونحبس ال live. ال rose مازال ما وريتولهمش محمد، دقيقة. شوفوا في ال bois de rose، هي de préférence تفوتو تجوزو direct للحانوت وتشوفوا، parce que كي تشوفوا قدامكم c'est pas la même chose، تبان لكم خير الخدمه، يبانوا لكم bien les détails. بشرى و les cœurs، تموت على les cœurs. Alors les filles، كنت حابة surtout نوريكم la collection. هي شوفوا le travail في اليد كيما قلت لكم، هذا كامل fait main. وريت لكم les ceintures تاني شحال شابين ب les broches. نهار السبت نكون في الحانوت، مرحبا. صاي هبلتونا ما خليتو فينا عقل. هاد ال magasin وين؟ هذا تاع وهران، mais راهي disponible في Alger. وهران درت لكم une petite vidéo، جاي مقابل marché الحوت. حنا بعاد بالعباس كي نديرو نوجد non ما كاش بعيدة بالعباس، هاكي هنايا روحي لوهران. En tout cas حنا نبعتو، ما تجيبوش les tailles، non non c'est standard. وشفتو في la collection اللي فاتت standard، وال mannequin elle porte du 36 38 وكيفاش جاوها les caftans. نحبط نوري لهم البلايز ونغلق ال live. صاي ما نديرش تحت، صاي معناتها ما نكملش la suite. هادو شنو هم؟ شرواني ما كاش، c'est pas la peine parce que ماهمش ملبوسين ما يبانوا لهمش. فاطن تيلو ولا ال foulard؟ Non non ماشي تيل هادو اختي، هادو crêpe، c'est du crêpe. شوفوا ça se voit في بليك ماشي تيل هدايا. وين في Alger؟ Alger عندنا رويبه وعندنا الجرف باب الزوار. قفاطن تاعكم ما شاء الله، ميرسي شكرا. Oui نوجد هاد الحانوت في وهران، في مدينة جديدة مقابل marché الحوت. Donc نتاعك بالعباس راكي غير هنايا، ما كاينش بعيدة. Merci ma soeur, بلا مزيان، bonne continuation. Merci beaucoup. Alors c'est bon normalement كو شفتو les détails. اللي عندها حاجة تقدر تجوز لل magasin de préférence تشوف خير. Voilà donc انا نخليكم، اللي عندها une question ولا ما شافت ولا تعاود تشوف le live، الا ما répondit لكمش حاجة في ال live شو بعتوها هنا في ال privé. صاير نروحو تمنراست. Oui normalement كاين EMS. وريت لكم les couleurs نور اليقين، عاودي شوفي راني خايفة يخلصوا وانا مازال ما قدرتش نجي. هادوما très limités par rapport على la collection اللي فاتت. La collection اللي فاتت كملتوها rapidement، pourtant كانوا كاينين. Alors هادي راهي حبات، هادي vraiment كم جبات شابين. Oui ياسمين شوفي la page تلقاي، بعتينا la taille تاعك نقول لك واش كاين في la taille في les robes d'hôtesse. وين جاي؟ في رويبه. رويبه دخلي انستغرام story à la une تلقاي story وين جاي الحانوت، جاي تحت les parkings ساهل. كاين le rouge la nouvelle collection chargée. كاين هذه فيها البوردو، فيها بوردو؟ لا لا لا، ما فيهاش، واقيل rouge bordeaux ما فيهاش، non ما فيهاش. شريت عليكم قفطان ما شاء الله متاعهم، الله يبارك، شكرا ميرسي. تاع 57 les couleurs اللي فيه وريت لكم، غدوه ان شاء الله نحط لكم les photos تاع ال shooting ونقول لكم واش فيه les photos. donc سمحوا لي، لازم نكوبي le live parce que راح الحال. قلت لكم اللي عندها question ولا راهي حابة دير commande تبعت في ال privé، تبعت في الفايبر ولا في الواتساب. les numéros تاع وهران وتاع Alger راه مكتوبين. s'il vous plaît، s'il vous plaît، ما تعيطولناش في الليل، خلونا les messages وحنا نريبونديو لكم. هيا les filles، بقاو على خير، je dois couper le live، donc نونريجستريه ونخليه لهم.